عادل إمام المعروف الزعيم هو أحد أعظم وأشهر الممثلين في تاريخ السينما والمسرح المصري والعربي. ولد في 17 من مايو 1940 في المنصورة، مصر. بدأ مشواره الفني في الستينيات، وحقق شهرة واسعة بفضل أدواره الكوميدية والاجتماعية. بداياته. بعد تخرجه من كلية الزراعة بجامعة القاهرة، بدأ عادل إمام مشواره الفني في مسرح الجامعة، ومن هناك انطلق نحو المسرح المحترف، حيث قدم العديد من العروض التي لاقت نجاحاً كبيراً. الصعود إلى الشهرة. في السبعينيات والثمانينيات، بدأ عادل إمام في تقديم أدوار رئيسية في الأفلام التي أصبحت علامات في تاريخ السينما المصرية، مثل البحث عن فضيحتي، البحث عن المتاعب، سلام يا صاحبي. كما تميز بمسرحياته الناجحة مثل مدرسة المشاغبين الوادي سيد الشغالي. التحول الدرامي. في التسعينيات، بدأ عادل إمام يتجه نحو أدوار أكثر درامية واجتماعية، ممن أظهر تنوعه وعمق موهبته. قدم أفلاماً مثل الإرهابي طيور الظلام، التي ناقشت قضايا سياسية واجتماعية هامة. الحياة الشخصية. عادل إمام متزوج من السيدة هالة الشلقاني، ولديهما 3 أبناء، رامي وسارة ومحمد. رامي إمام هو مخرج معروف، ومحمد إمام هو ممثل ناجح. الأسرار والمثيرات. تعتبر حياة عادل إمام مليئة بالأسرار والمواقف المثيرة، حيث عانى في بداية مسيرته من صعوبات مالية واجتماعية، لكنه استطاع بموهبته وصبره أن يتخطى كل العقبات. يعرف أيضاً بصداقته مع العديد من الشخصيات السياسية والفنية، ممن جعله دائماً في دائرة الضوء. عادل إمام أيضاً كان معروفاً بمواقفه الجريئة في الأعمال الفنية، حيث لم يخش من تناول قضايا حساسة ومثيرة للجدل، ما جعله محط إعجاب وانتقاد في نفس الوقت. وأخيراً، لا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد.